السلام عليكم. اليوم غادي نديرو دي زيكزارسيس تطبيقات في الدرس ديال لي نومبر ديسيمون بوزيتيف لي زيكسبرسيون افيك بارونتيز اي سون بارونتيز. اليوم غادي نديرو انجاز ديال الصفحه لاباج 13. غنديرو ليكزارسيس نيميرو 1. غنشوفو لي زيكسبرسيون افيك بارونتيز اي سون بارونتيز كيفاش غادي نخرجوهم جميعا. غادي نخدم معكم التمرين الاول. Sans utiliser la parenthèse, sans utiliser la calculatrice, effectue les expressions suivantes. Alors, adna A égale 15 moins 7 moins 6 entre parenthèses plus 3. A تساوي 15 ناقص 7 ناقص 6 بين قوسين زائد 3. كيف قلنا غنخرجوا كمرحلة أولى داخل الأقواس. égale نحتفظوا ب 15 خليوه جانبا موان نخرجوا 7 ناقص 6 1 زائد 3. دابا نخرجوا من اليسار الى اليمين. 15 ناقص 4 تساوي 14 زائد 3. تساوي 14 زائد 3 تساوي 17. ندوزو لبي. بي إيكال 15 moins 7 moins entre parenthèses 6 plus 3. غادي نخرجوها كذلك. شنو خصنا اول مرحله خصنا نخرجوا داخل القوس. b égale 15 moins 7 moins 6 plus 3. نخليو هاد لي تيرم جانبا 15 moins 7 moins نخرجوا داخل القوس 6 زائد 3 تساوي 9 تساوي. دابا نخرجوا من اليسار الى اليمين. 15 ناقص 7 تساوي 8 ناقص 9 تساوي ناقص 1. بي تساوي ناقص 1. مرة سي تساوي 15 ناقص 7 ناقص 6 زائد 3 ناقص نفتحو القوس 7 ناقص 3 زائد ناقص 6 زائد 3 هادو داخل القوس. اذا اشنو كتقول القاعده؟ نخليو 15 اكوتي اون effectue ce qui entre parenthèses. غنخرجوا داخل نحسب داخل القوس. هي اول مرحله 7 ناقص 6 كذلك من اليسار الى اليمين دو غوش ادروات 7 moins 6 1 plus 3 كذلك غادي نخرجوا داخل القوس 15 moins 1 plus 3 4 égale 15 moins 4 تعطينا 11. C égale 11. نمرو دابا D égale 19 moins on ouvre la parenthèse 15 moins عندنا واحد لا parenthèse لداخل 12 moins 2 نسدو هاد لا parenthèse ونسدو لا grande parenthèse. إذن D تساوي 19 ناقص نفتحو القوس الكبير 15 ناقص نحلو واحد القوس صغير 12 ناقص 2. شنو غادي نديرو دابا؟ خاصنا نخرجوا هاد لا غروند بارونتيز. غنخرجوا هادي اللي بين الاقواس وكاينه بين الاقواس بيناتها لداخل خاصنا نخرجوها هي الاولى. اذا غنخليو 19 جانبا 19 ناقص نفتحوا القوس كذلك 15 نخليوها جانبا ناقص 12 ناقص 2 تساوي 10 ايكال 19 موان نحلوا القوس عاوتاني. بلا ما نحلوا الان نقدروا نخرجوا 15 ناقص 10 تساوي 5. 19 ناقص 5 تساوي 14. إذا دي إيكال 14. نمر égale 19 moins entre parenthèses 15 moins 2 on ferme la parenthèse moins 2 on ferme la grande parenthèse. عندنا تساوي 19 ناقص فتحنا القوس الكبير وفتحنا القوس الصغير 15 ناقص 12 سدينا القوس ناقص 2 سدينا القوس الصغير كذلك سدينا القوس الكبير. اذا شنو غنديرو؟ خاصنا نخرجوا ما داخل الاقواس. ايكال نخليو 19 جانبا ناقص نفتحوا القوس الكبير غادي نخرجوا 15 ناقص 12 تساوي 3 ناقص 2 تساوي 19 ناقص 3 ناقص 2 هي 1.
19 ناقص 1 تساوي 18. إذن E إيكال 19. E تساوي 19. نشوفوا F. شوفوا F égale 12,6 plus 3 fois 4,2 plus 1,8 fois 2 divisé 6. إذن عندنا F تساوي 12.6 زائد 3 في 4.2 زائد 1.8 في 2 قسمة 6. باش غادي نبداو بالضرب. ما عندناش الأقواس، إذن كأول مرحلة نبداو بالضرب. نبداو ب 3.3 في 4.2 و 1,8 fois 2 إيكال F إيكال هذه أكوتي نخليوها جانبا حتى نزجو الضرب والقسمة كأول مرحلة من اليسار إلى اليمين. نبداو بالضرب. 3.4.2 3 في 4.2 تساوي زائد 12.6 زائد 1.8 في 2 تساوي 3.6 قسمة 6 تساوي 12.6 زائد 12.6 زائد دابا غادي نديرو زائد 0 قسمة زائد 3.6 قسمة 6. دابا غنديرو القسمة تساوي 12.6 زائد 12.6 زائد 3.6 قسمة 6 تساوي 0.6. إذن دابا غادي نديرو الجمع من اليسار إلى اليمين. تساوي 12.6 زائد 12.6 تساوي 25.2 زائد 0.6 تساوي 25.8. F égale 25,8. نشوفو دابا K. نشوفو دابا G. G égale 12,6 plus 3 fois حلينا البارونتيز 4,2 plus 1,8 fois on ferme la parenthèse fois 2 divisé 6. alors غادي نبداو ديما قاعده نطبقوها داخل القوس هو الاول. عاد نشوفوا عمليه الضرب والقسمه، عاد نشوفوا الجمع والطرح كمرحله اخيره. اذا نبداو بالمرحله الاولى تساوي خليو 12.6 زائد 3 فتحوا القوس باش نخرجوا هذه، نخرجوا 4.2 زائد 1.8 تساوي 6 في 6 في 2 قسمة 6. إذا غادي نديرو دابا الضرب ومن بعد نديرو القسمة. تساوي 12.6 زائد 3 في 6 3 في 6 18 في 2 قسمة 6. إذا تساوي 12.6 زائد 18 في 2 36 قسمة 6 تساوي 12.6 زائد 36 قسمة 6 تساوي 6 تساوي 12.6 زائد 6 تساوي 18.6. G égale 18,6. إذا عندنا I égale 12,6 plus 3 entre parenthèses fois 4,2 plus 1,8 fois 2 entre parenthèses divisé 6. إذا خاصنا نخرجوا داخل الأقواس. عاد نشوفوا الضرب والقسمة، من بعد غنديروا الجمع والطرح من اليسار إلى اليمين. ديما نطبقوا القاعدة باش نفهموا هاد كومون افيكتيو هاد لي زيكسبرسيون افيك او سون بارونتيز. إيكال I égale 12,6 plus 3 تعطينا 15,6 فوا نخرجوا هنا نخرجوها من اليمين الى نخرجوا الضرب اولا. عندنا هنا في خاصنا نخرجوا في اولا. هذا نحسبوا 4.2 زائد 1.8 في جوج 3 تعطينا 3.6 3,6 ديفيزي 6 alors égal 15,6
15,6 فوا 15,6 فوا غنحسبوا هذه الجمع ديال 4,2 بلس 3,6 عطينا 7,8 7,8 ديفيزي 6. الوغ هنايا غنخرجوا القسمه من بعد غادي نديروا الجمع 15,6 فوا 7.8 قسمه 6 كتعطينا 6 كتعطينا كنتهضر ما رديتش البال هنا ما عندنا الزائد عندنا فوا اذا خاصنا نديرو دو غوش ادروات 15,6 فوا 7,8 ايكال 15,6 فوا 7,8 15.6 فيه 7.8 غادي تعطينا 121.6 قسمة 6 غادي تعطينا 121.6 قسمة 6 تعطينا 20.28. إذن إي إيكال 20,8. عندنا K égale 12,6 plus, on ouvre la parenthèse, 3 fois 4,2 plus 1,8, on ferme la parenthèse, fois 2 divisé 6. Alors, عندنا K تساوي 12.6 زائد فتحوا القوس 3 في 4.2 زائد 1.8 سدوا القوس في 2 قسمة 6. شنو غنبداو اللي داخل القوس إيكال 12,6 بلس عندنا هنا نبداو بفي غنديرو الزائد 3 فوا 4,2 12,8 تعطينا 12,6 بلس 1,8 فوا 2 ديفيزي 6. الوغ نبقاو داخل القوس دائما كنحسبوا داخل القوس 12.6 زائد 12.6 زائد 1.8 تعطينا 17 4 عطينا 14.4 تعطينا 14.4 فوا 2 ديفيزي 6 قسمة 6 تساوي غادي دابا غادي نديرو الضرب ومن بعد نديرو القسمة عاد نديرو الجمع 12.6 بلس 14 فوا 0.4 فوا 2 غتعطينا 28.8 تعطينا 28.8 قسمة 6. دابا باقا عندنا القسمة غادي نجوجو القسمة عاد نشوفو الجمع 12.6 زائد 28.8 قسمة 6 تعطينا 4.8 دابا نديرو الجمع 12.6 زائد 4.8 غتعطينا 17.4. إذا ك إيكال 17.4. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد العمليات على الأعداد العشرية بالأقواس وبدون أقواس، فقط كنطبقوا القاعدة. كنبداو نفكوا ونحسبوا داخل الأقواس، من بعد كنديروا عمليات الضرب والقسمة، من بعد كنديروا الجمع والطرح من اليمين إلى اليسار.